الغزالات ديالي، اليوم ان شاء الله مضاد حيوي. الا كنتي تحسي بالسعال، الم في الصدر، ضيق في التنفس، سيلان الانف، عندك الكحه، كتحسي بعظامك ضارينك، هاد الوصفة هذه كتعتبر مضاد حيوي رائع. زائد ما نسيتش حتى الوليدات الصغار، حتى هما درت لهم الوصفة اللي درت لبنتي شخصيا، وحتى هي كتعتبر مضاد حيوي غتغنيكم على الادويه. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو ومرحبا بكم عندي. اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم غزالات ديالي جيت نشارك معكم تجربتي انا الشخصيه. قبل يومين كنت مريضه عيانه، حسيت براسي ماشي تلهي مع الخريف. كتعرفوا الخريف كتكوني لابسه سخون شويه، كتخرجي كتلقاي الشمس، كتدخلي كتحيدي حوايجك. المهم ضربني البرد بحالي بحال جميع النساء، بحال جميع الناس، ضربني حتى انا البرد. حسيت براسي ماشي فيا التبوريشه وعظامي كيضروني، ونط درت هاد الوصفه. هاد الوصفة كتعتبر مضاد حيوي. هاد العشبه هذه اللي غنشارك معكم اليوم، الشركة سويسرية كتشري 90% من الانتاج ديالها في العالم كامل، كتاخذو باش كتصوب منه المضاد حيوي. وفي ظرف 24 ساعة الا درتي هاد المشروب في الصباح وفي العشية يومين، نعطيك 24 ساعة غتنوضي بحال كنتي كتكذبي. الا كنتي كتاخدي مضاد حيوي من الصيدلية راه خاصك 3 ايام حتى ل 4 ايام عاد باش كيبدا الجسم كيتفاعل معاه. اما مع هاد الوصفة اللي غنعطيك اليوم ان شاء الله، الا كنتي كتعاني من الزكام، الكحه، الحساسيه، الربو، كتنظف الجهاز التنفسي، زوينة بزاف الناس اللي عندهم رائحة الفم الكريهة لانها كطهر المعدة. المهم غزالات ديالي، بالنسبة للعشبه وهي عشبه اليانسون او نجمه الارض، على هذا الشكل هذا كتكون الشكل ديالها. عشبه اليانسون او نجمه الارض كتعتبر مضاد حيوي طبيعي. البنات غنشارك معكم واحد المشروب اللي اكثر من رائع، غديروه وغترجعوا تشكروني وترحموا لي الوالدين على هذا المشروب هذا. انا فين ما كنحس براسي ماشي تلي، خصوصا كيف قلت لكم في فصل الخريف والشتاء، كندير هذا المشروب وبحال الحمد لله بحال كنت كنكذب. وقلت ضروري مادام انا كنت عيانه وصوبته البارح والحمد لله اليوم نضت بخير وعاودت صوبته اليوم، شاركت معكم اللي صوبت اليوم. وبالنسبة للبنت ديالي حتى هي راه كنضربها البرد والكحبه وحتى هي نفس الشيء. المهم صوبت ليها واحد المشروب للاطفال وغنشاركو معكم حتى هو في هذا الفيديو هذا. الحمد لله اللهم لك الحمد، مكونات طبيعية والاهم انه فيه جوج المكونات فقط. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع المكونات ومرحبا بكم عندي. اليوم ان شاء الله غنحتاجوا للبديانه او لليانسون النجمي او لنجمه الارض. اش غنقول لكم البنات، فوائدها لا تعد ولا تحصى، علاج ومضاد حيوي طبيعي فعال للكحه، نزلات البرد، طرد البلغم. غنشارك معكم الوصفة ليوم واحد وانتم غتكروها لثاني يوم. المهم غناخذوا تقريبا واحد 5 حبات من نجمه الارض. غناخذوا واحد الكاسرونه وغنضيفوا ليها 5 الحبات ديال نجمه الارض. وصفه سهلة واقتصادية والاهم انها فعاله ومفعولها قوي. وغنحتاجوا 4 فصوص من الثوم، يكون الثوم الاحمر، من الاحسن ما يكونش الثوم الابيض، يكون الثوم الاحمر. والثوم كيساعد على علاج التهاب الرئتين اللي كيؤدي الى ضيق التنفس، وهو مضاد حيوي للاعضاء الجهاز التنفسية، كيحارب البكتيريا والفطريات والفيروسات. غنقيوهم وغنضيفوهم على هذوك حبات اليانسون. وهاد الوصفة مجربه مني شخصيا وناجحة والنتائج ديالها مضمونه البنات، غير ديروها ورجعوا دعيوا معايا ورحموا لي الوالدين على هاد الوصفة هادي، ما كتخطانيش فصل الخريف والشتاء. وغناخذوا واحد الطريف ديال الزنجبيل يكون طري، الا ما عندكمش الزنجبيل طري ديروا الزنجبيل بودره. الزنجبيل كيمنع العدوى للجهاز التنفسي وامراض الحلق، انسداد الشعب الهوائية. في عناصر مهمة بحال مضادات الاكسدة، المعادن، الزيوت الطبيعية اللي كتعالج المشاكل الصحية للجهاز التنفسي. صافي. وغنضيفوا عليها 2 كيسان يكونوا كبار ديال الماء وغنغطيوهم. ضروري البنات ما تغطيوهم باش دوك الزيوت الطيارة كاملين اللي في المكونات تبقى لينا في الماء. المهم غنحطوهم تحت عافية تكون مهيله لمدة 10 دقائق، ما تعريوش عليهم، انا عريت غير وريتكم، نتوما ما تعريوش. من بعد ملي كتحيدوه من فوق النار كتاخذوا واحد الكاس وكديروا فيه واحد الشريحة ديال الليمون. الليمون حتى هو راه ممتاز لنزلات البرد، وغتخوي عليها داك المكونات وهو مازال سخون، وغتغطيه داك الكاس. واللي باقي عندنا راه الكاس يعني غيبقى لنا كاس، يعني حنا في النهار غنشربوا 2 كيسان. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوني البنات. وبالنسبة للكاس كتغطيه، من بعد ملي كتغطيه هاد اللي بقى احتفظي به، ملي غتبغي تستعمليه دفيه غير شوية وديري واحد الشريحة ديال الليمون وخوي عليها وغطيها وخليها حتى كطلع ديك الليمون ديالها. خليكم معايا نشرح لكم اكثر. الغزالات ديالي، بالنسبة للمشروب غتخليوه حتى كيدفى، ما تشربيش هو سخون، خليه حتى كيدفى. غتشربي كاس مع الصباح قبل الفطور، وكاس ملي تبغي تنعسي، حتى تبغي تنعسي وشربي كاس ونعسي. وان شاء الله بهذا المشروب هذا في ظرف 24 ساعة الا كنتي كتعاني من الزكام، الحساسيه، الربو، الا عندك الام في المعدة ديالتك، كيطهر لك الجهاز التنفسي، زوين بزاف. غتشربي منه غير يومين وغتشوفي نتي راسك كيفاش غتحسي. من اول نهار، من اول استعمال غتستعمليه، اول نهار غتحسي بواحد الفرق وغتحسي بالجسم ديالك بديتي كترجعي القوة ديالته. بالنسبة للمشروب غتشربيه مع الصباح ومع الليل، ودابا غنشربو معاكم. مذاقه زوين، هذيك نجمه الارض او اليانسون كتعطي واحد المذاق زوين حلو، يعني ماشي مذاق خايب اللي ما غتقدريش تشربيه. وكيطهر حتى المعدة، الا عندك حتى رائحة الفم الكريهة راه ما كتبقاش مع هذا المشروب هذا، زوين بزاف. غديروه وغترجعوا شكروني وترحموا لي الوالدين على هذا المشروب. ودابا ان شاء الله غندوز باش نشارك معكم الوصفة الرائعة لعلاج السعال والزكام عند الاطفال، غتغنيك عن الادوية. مرحبا بكم عندي، خليكم معايا لنهاية الفيديو. غنحتاجو لجوج حبات ديال الماندالين، غتشديهم غتقشريهم غتحيدي ديك الجلدة ديالتهم. وبالنسبة لهاد الوصفة هذه وصفه تقليدية وناجحة ومضمونه ومجربه لعلاج الكحه والزكام، كتنظف الجهاز التنفسي وكتعالج نزلات البرد. وبالنسبة للبرتقال راه كيعالج السعال وكيطرد البلغم من الصدر. غتنقيهم وغتقشريهم غتحيدي ليهم ديك الجلدة ديالتهم، وفي نفس الوقت غتحيدي حتى دوك الخيوط اللي كيكونوا لداخل حتى هما غتحيديهم صافي. وغتاخدي واحد الكاسرونه وغتحاولي تفكي البرتقال هذاك الماندالين، تفكيه حبات من الاحسن باش هكا كيجينا ساهل ملي غنبغيو ان شاء الله نكملوا العملية ديالتهم. بالنسبة لهاد الوصفة للصغار، للمرضع، للحامل، ديري هاد الوصفة لوليداتك صغار كيف ما كانت الحالة اللي وصلتوا ليها من الكحه والسعال والانفلونزا، خصوصا في هذا الجو البارد. هاد الوصفة غادي تغنيكم على الادوية. وغناخذوا 4 حبات او 4 فصوص ديال الثوم، حتى هو يكون ثوم احمر، غتخليوه بالقشره ديالته ما غتنقيوه ما حتى شي حاجة. وغتضيفوا عليه كاس ونص كبير ديال الماء، تقريبا 350 مليلتر ديال الماء. وضروري كنقول ديما تغطيو اي حاجة بغيتو تصوبوها، غطيو باش دوك الزيوت كاملين طيارة اللي كيكونوا في المكونات يبقاو لينا في الماء. بالنسبة لهاد الوصفة هادي غتخليوها فوق البوطه حتى كينشف داك الماء تماما، كيبقى عندنا تقريبا غير واحد 2 معالق كبار ديال الماء. ها نتوما شوفوا، ها نتوما كنوريكم غير دوك 2 معالق اللي بقاو لنا ديال الماء. اشنو غنديروا؟ غناخذوا الصفايه وغنبداو نصفيو، وفي نفس الوقت كتمعسو داك الثوم وداك البرتقال، كتمعسوه مزيان باش كتخرجوا كاع دوك الفوائد وداك اللب اللي كيكون فيه لداخل، لان الثوم طاب معانا والبرتقال حتى هو طاب. بالنسبة لهاد الوصفة تاخذها الحوامل، المرضع، النساء، الرجال، اطفال صغار، ممتازة ليهم، ممتازة. هاد الوصفة مجربه مني شخصيا ومجربه كيف ما كانت الحالة اللي وصلتوا ليها من الكحه والسعال، الانفلونزا، خصوصا في هذا الجو البارد. غديروا هاد الوصفة وغادي تغنيكم على الادوية وغترجعوا تشكروني وترحموا لي الوالدين. اهم حاجة جربوا الوصفة وعاد باش بارطاجيوها. المهم، وبالنسبة للمكون اللي غنضيف عليها، الا كان عندكم العسل النحل الغني عن الفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى، الا عندكم استعملوه، ما عندكمش بلا ما ديروه. انا عندي متوفر عندي، كنضفت منه واحد المعيلقه كبيرة، الا ما كانش بلاش، انا غير حيت متوفر عندي. اما انا بعض المرات راه كنديروا لوليداتي هكا، في العام اللي فات كنت درتو ليهم بلا عسل، ما كانش عندي العسل درتو ليهم بلا عسل. المهم غزالات ديالي، وبالنسبة لطريقه الاستعمال انا غنعطيها لبنتي قدامكم. انا مريضه وماما غتشرب لها الدواء حيت كنكحب بزاف وكتوقع لي هنا بعض الحاجات، كتنسق لي هنا شي حاجة. وكنكحب وكترد ليا. وهذا زوين، كيعجبك؟ اه. يلا بالشفاء، يلا بسم الله. تسنى غير قال لك اش غندير. يلا. يديا. يلا ها، بالشفاء، برافو. يلا نزيد وحيدة اخرى. صافي. وحيدة اخرى، يلا بالشفاء. وهذا راه كيدي معكم لمدة 3 ايام، يعني 3 ايام ملي تبغي تنعس عطية ليها تشربو تمشي تنعس. يلا حبيبتي، سيري تنعسي، يلا تصبحي على خير، دير لهم bye bye. bye bye، انا غنمشي نعس. المهم الغزالة ديالي، بالنسبة للوصفه غتحتفظي بها في الثلاجه، مده الصلاحية ديالتها 3 ايام. انا راه عطيتها لبنتي ومازال غنعطيها لولدي حتى هو يشربها، لانها زوينه، كتقوي المناعه. وانتم حاولوا في هذه الفترة اللي الوليدات ديالكم يكونوا مرض اولا فيهم حتى هما السعال ولا ضربهم البرد، حاولوا تفاداو لهم السكريات والسقاطه، لان السكريات كتضعف المناعة ديالتهم. حاولوا ما تعطيهمش لا شيبس لا سكريات لا حلويات لا سقاطه لا بيموات لا حتى شي حاجه. خليكم على الماكلة ديال الدار صافي، باش هكا كتقوي المناعة ديالتهم. وعطيهم معالق كبيرة في الليل حتى كيبغيو ينعسوا، اعطيهم معالقه من هذه الوصفة هذه. وهذا هو نهاية الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والفيديو ما يوقفش لعندكم وتبارطاجيوه مع الصحاب والخوت والحباب، باش هكا تعم الفائدة على الكل. وان شاء الله نطلعوا في فيديو جديد وفي وصفه جديده، ومع السلامه. بوسه كبيرة ليكم، والله يشافيكم اجمعين.